دوكا يتبان. سلام. سلام، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. محل زهرة كيت متواجد في سطيف في طنجة route سيديق مقابل دروج تاع الواد. التوصيل راهو عنصر التسويق، التوصيل راهو متوفر 58 ولاية حتى لباب الدار، même في ال solde، même في حاجة تاع 100، في حاجة تاع 80 نوصلوها لكم normal. مرحبا بكم، كاين solde بزاف واعر خير من تاع العام اللي فات، normalement كامل راكم تستناو فيه. الله يبارك، شكرا. وكاينه مسابقة اللي partager بزاف وي commenter عنده قسيمه شراء 300,000. بنتي حبه robe بالبوليرو تاع حرارة l'âge 12، هذه كلها غير كامل يحوسوا عليها ما بقاتش. normalement نعاودو نجيبو منها، normalement تعاود تجيب منها. شهرزاد normalement نعاودو نجيبو منها كامل يحوسوا عليها. دير تشوفوا الفوطو تاعها. هيا نبداو. وين المحل؟ طنجة route سيديق مقابل دروج تاع الواد. التوصيل متوفر 58 ولاية حتى لباب الدار. شوفوا نبداو بتاع الشتا ومن بعد نروحوا لتاع الصيف تاع العام اللي فات، وتبعوا الفيديو حتى الاخر. زدتو درتو مسابقة؟ oui زدنا درنا مسابقة. ياسمين احسان مبروك عليك، normalement جات دات ال cadeau يا اخي تاعها، القسيمه شراء تاعها. هاي نبداو. كاين هاد la veste double face، كانت 495 ولا 650. oui جيت تقدري هكذا ورينا واش عندك، انا حنعت كلش. oui تقدري تزيدي تشاركي. كاين هذو تركاوات، تركاوات راهم كامل 180 150، كانوا 245 295، وزدنا جبنا لكم هذا، ها هو جبناه بال prix تاع ال solde كامل راكم تحوسوا عليه. شوفوا واش باهي. ها كاين اللي يجي بال pull ويجي oversize، يجي بلا capuche، وهذا دخلناه جديد، ما خدمناهش من قبل. هكذا مع بونطالون يجي هايل. شوف اللي جاو ملقاش les tailles، انا عاودنا دخلناه ب180، دخلناه طول بسومه تاع ال solde. وكاين هذا الموديل ثاني جديد ما خدمناهش من قبل، ال motif هذا. ها كاينه هذه الحبة الاخرى 350، كانت 495. وكاين les robes هذو بقاو لنا حبات. ها جبناهم 220. وكاين هذو ثاني هكذا مع بونطالون تي معيده، راني بارطاجيت، دزولي les captures برك في la page. كاين هذو deux pièces 280 تريكو مع veste، هذو ثاني يروحوا عيد. شوفوا واش باهيين فيهم، les couleurs les tailles من 6 ل 14 سنة. كاين هذا التركاوات بقاونا الحبات الاخرين. حتى 16 سنه، 140، نزيدو نساعدوكم فيه. وكاين la veste تاع الجين، شوفوا واش باهيه بزاف مع سروال الجين، هكذا تجي ensemble تاع costume. وكنا عسلكم كلش، كثروا برك les j'aime وال partage، les commentaires. كاين هذه la veste double face، لبستها بزاف باهيه. ها هكذا مع pantalon noir و basket blanc فيها الروج هكذا، ولا تجي هايله. كاينه هكذا في ال bleu nuit، في الروج، تولي noir بال rouge. وهذا ال vert اللي راهو à la mode، شوفوا هذه مع هي مع بونطالون تاع جين، تجي هايلة، تبان ensemble. نعطينا تاع بنات، دوك نعطيلكم كلش les vestes، d'accord. كاين هكذا، هذيك ده ولات ولا 690. ها اعمار عام عامين ثلاثة، العمر عام عامين ثلاثة الين هاهم. وكاين هاد la veste double face fourrure و imperméable، هاي اللي يعطيك صحة. اني partager، لي partager دز لي برك les captures. كاين هاد ال modèle veste fourrure، ال côté تاعو الاخر imperméable. وكاين هذه ها veste skaï، qualité هايلة فرنسي. هادو من العام ل5 سنين. دوكا نروحو تاع 7، هادو هما مريم. كاين doudoune هكذا ولات 695. les modèles هادو كامل فرنسية، qualité هايلة. هذه بقات حبة 12 وحبة 14، ونزيدو نساعدوكم فيها. كاين هذا الموديل باهي بزاف، اللبسة تاعو فيه ال gris وفيه ال rose ولباسه ولا 690. نزيدو نساعدوكم اسيدي، شريو برك. كاين هذا الموديل ثاني 550، قاعد صغير la couleur هذه في ال glacé. وكاين هكذا الحبة الاخرى هما 8 سنين، 8 سنين 9. هذه 4 سنين برك imperméable. ال fourrure تاعها يجي هابط مع ال fermeture، يلبس حتى ل5 6 لاعت بنتك ضعيفة. وكاين هذا الموديل بقى 4 و6 12 normalement ولا 650. نزيدو نساعدوكم. هيا كثروا كثروا les commentaires، كيما حنا نقلشوكم قلشونا. هاد la veste هي double face، كاينه noir في ال noir و beige بال beige، 4 سنين 5. وكاينه noir تولي بيج، اللي تحب تربح البنتها couleur. ها هذا موديل اخر جاي double face يا اخي 690. هذه سما ما تلقاوهاش ها تاع الجملة، وما يبيعوش بهذا ال prix. شوفوا كيفاه تجي من تحت بالخيط ومنه هكذا. وكاين تاع skaï، نعتلي les ensembles تاع 3 ans، دوك نعتلكم كلش. كاين هذا الموديل ها فيه noir وفيه ال marron، يلبس من 4 ل 14 سنة. وكاين هذا يجي ولد جوب من القدام وفيه هكذا، هذا باهي بزاف، اللبسه تاعو classe، فيه trois couleurs. وكاين ال noir بال rose، وكاين البيج الحبة الاخرى 14 سنة. وهذو بقاو لنا زوج حبات ها 4 سنين. شوفوا واش باهيه، تجي évasée من تحت style robe. وكاين 14 سنة في البيج. وريلي 14 سنة اختي les ensembles pour filles. دوك نعطيكم كلش. وكاين هذا يجي évasé من تحت. كاين هذا الموديل، كاين يجي fourrure، ها fourrure complet تاع ربيع ولا 520، نزيدو نقصو لكم. كاين هكذا دوكا واش نعطيو نتاع دراري. كاين هكذا اي جاية مقطنه من الداخل، اللي يحبوا حاجة دافيه ومش خشينه وثقيله، هذه هي اللي توالمهم. كاينه ال vert تاعها، ها موديل هايل هذا، بمسحه برك يتمسح مش تاع غسيل. كاين هذا الموديل من عام ل5 سنين، من بعد نضربو الدورة. مرحبا بكم. كاين في ال noir، كاين ربيت، oui كاين. هذو بقاو حبة حبة، نزيدو نساعدوكم فيهم. ها 10 12. وكاين ال gilet، gilet doudoune، ها كاين في الروج او جاي خشينه من الداخل. شوفوا واش مقطن، شوف ها كاين في ال noir، كاين في ال vert. هبط ها. دوكا نروحو لل survêt. شوفوا لي الفوق complet راهم ب295، يلبسوا من 8 ل16 سنة. وكاين هكذا ها 350، qualité تاعها هايلة، موديل فرنسي. ها هادو يجو مقطنين دافيين ولاو 225. وهذا style يجي عريض من تحت. عريض من تحت، راحت لي. هذو كانوا 475 ولاو 370، زيدو نساعدوكم فيهم. هذو لبستهم هايلة، نعطينا حوايج العيد. دوك نعسلكم كلش، حتى هذو يقدروا يلبسوهم. ها تحوس تاع solde. كاين هذو 3 pièces كانوا 525 ولا 380. كاين اللي حاب يعايد ب survêt، هذه تجيهم هايلة. ها شوفوا مع basket gris، جا البرد تلبسي له الفيستا من فوق. ام اولادي كاين قشري تاع العام اللي فات، وكاين لاكوست ولا 600. ها دوكا وين نروح؟ نديرهم les promotions ديالهم، les jaquettes و les jupes. دوكا نروحو لل promotion تاع العيد تاع العام اللي فات. هذه فرصة لازم ما تراطيوهاش parce que والله بزاف هايلة. 100، 150، 200. نبداو بال liquettes. ها كاينة هكذا 140. liquettes من 100 حتى 140. liquettes من 100 حتى 140. المهم السعر يبان لكم. ها هذه veste مع pull. كاين هكذا باهية بزاف. شوفوا قداه كانت 250 ولات 140. كاين هكذا 120. 120، 120. هذا كل 120، هم يشوفوا في السعر. وكاين الشورت هذا. نبداو لكم بال jupe. ها شوفوا ال jupe وش باهيه، ربي يبارك لكم ويعاونكم، شكرا. كاين هذا ال jupe يعني تاع هذا الوقت، حبيت ديالها دوك تحبوا ولا مو تاع سنايس كايا تاع العيد. يعني تقدر تديه لها من ضكا، parce que سلعة العيد غالية شوي، جات غالية. هذه 140، 220 ولا 150، تجي évasée من تحت. وهذه ها هي كاينه، هذه اللي تجي plissée ب la ceinture، فيها ال marron، فيها ال noir وال rose، وكاينه تجيب ال pochette. ها وقتها تحطو جديد؟ وقتها في فيفري. كاين هكذا، ها هذوم ب100، وفيه l'orange. كاين les robes هذو، les jupes. راني نقرا في les commentaires ونشوف. كاين هكذا، شوفوا هذه وش هي تاع عيد، تجي gonflée من تحت. كاين هذو ب100. ملي كانوا يحوسوا على البونطالون تاع ال combat، ها واحد ب150، زوج ب250. يلبس حتى 16 سنة، les couleurs les modèles. ها هذا الموديل فيه quatre couleurs، واحد ب150، زوج ب200، 250. وزدو نساعدوكم، واحد ب150 وزوج ب250، تدي زوج بسعر تاع واحد وناقص، ها ناقص عليه. ها كاين هكذا اللي تجي هكذا بالسلسلة، يلبس حتى 16 سنة هذا الموديل. شوفوا واش باهي، les couleurs اللي تحبها كاينه، واللي بارطاجيو بزاف في commentaire عنده قسيمه شراء ب300,000. زيد نعاود، واحد ب150، زوج ب250، هو الواحد برك ب270، يعني اللي راطاها راحت له. كاينه quantité، ها سلعه ما شاء الله. شكرا. كاين بزاف les modèles و les motifs يتبدلوا. كاين هكذا، ها واحد ب150، زوج ب250. وكاين les ensembles تاع صغار، شكون اللي كان يحوس عليهم؟ ها تاع الصيف اللي عينو يشري ويخبي. ها وين بلاصة اختي؟ طنجه روتيلاق مقابل دروج تاع الواد. شوفوا هذه 200,000، هذه هي الغالية فيهم، بصح باهيه بزاف اللبسه تاعها هي وشورت. ها كاين هكذا 150، 150 trois pièces، jupe مع تريكو مع بوليرو. كاين هذا الموديل، شوفوا واش باهي، اللي عينها تشري وتخبي، parce que سلعة تاع العيد راهي غالية. من 150 ل200. ها هذوك les ensembles خلاصو، جبتو دخل منهم تا صوف. وكاين هاد les robes، شوفوا واش باهيين، و les couleurs تاع سنا، ها l'orange rose كيما هذا ب185. كاين هكذا 180، هذه 120. من 100 ل 200 كلش، شوية السيف كلش من 100 ل 200. وكاين هاد l'ensemble باهيه بزاف، شوفوا الجيب تاعها تجي gonflée من تحت. هذا هذه ديريها العيد normal. هذه تقدري تلبسيها السنة العيد تاع العيد الصغير، هايلة. كاينه في الموف، شوفوا واش باهيه، شوف لبستها بزاف هايلة مع ليبه 500 وانتي رابحه كسوه من الفوق للتحت. كاين هاد les robes ب150. ها نروحو les ensembles. هذه ولات 500، كانت 730، لبستها بزاف هايلة. ها مع ال pochette تاعها فيها كلش، حتى السبته وفيها. كاين هذا الموديل 420. نزرب لكم برك شوية parce que الغاشي هم يستناو فينا نحلو. كاين هكذا ب100. شوفوا هذه l'affaire، هاي l'affaire ب100,000. كاين les robes هذو تجي gonflée مع la veste تاعها ب550، كانت 750. كاين هذا الموديل الثاني دوك نعطيكم في المانكا، لبستو بزاف هايلة. كاين هذا الموديل، هذا salopette ب100، الروبه تاعها ب100. حبط شوية. اها كاين هكذا ب150. شوفوا واش باهيه، شوف حتى ال tissu هذا راهو la mode سنا motif. كاين هكذا تجي plissée من تحت. هذا الموديل هاو فيه les couleurs، فيه الروج وكاين simple يجي من تيلو. ها فيه noir وفيه ال blanc ولا ب150. كاين les ensembles هذا تاع الدراري كيما هذيك 190، ما تلقاوهاش، ما تلقاوش هاد ال prix مرة. هذو ب150 مع سروال، مع سرويله. كاين هكذا 390، 380، les prix بزاف raisonnables. كاين هذا 350. شوفوا costume هذه تقدري تلبسيها له في العيد. وكاين تركاوات من العميل 16 سنة، ها ب130. شوفوا واش باهيين. كاين بزاف les motifs. شوفوا هذا واش باهي، كنا طريقه باك نحلو. وكاين هذا، ها كاين هكذا ب100. ها هذا 190. كاين هكذا ب80. نزيدو نساعدوكم. كاين هذا l'ensemble 390. شوفوا البونطالون تاعو، يعني prix تاع سروال شغل ديتي tricot gratuit. كاين هكذا، كاين هذو deux pièces، ها 250 تريكو مع ها. كاين هذو ب100. نزيدو نساعدوكم 90، 80. اللي ما عندوش مرحبا بيه. ها ومازالوا des modèles واحد اخرين. كاين هكذا هذو ثاني ب100. بيجاما ب80، 70. ها تاع الدراري اللي كنتو تحوسوا عليها، tissu تاعها هايل coton. كاين هكذا، وكاين هذه les ensembles ب100 تاع نوميديا. ها لبستهم بزاف هايلة، في ال rose في ال vert. وكاين les tailles ب100,000. كاين هكذا ب150. oui كاين les vestes تاع عامين. normalement خلصنا، ان شاء الله يكون عجبكم ال solde وكنا خفيف عليكم. المحل متواجد في طنجة route سيلاق مقابل دروج تاع الواد، نديرو التوصيل 58 ولاية. مرحبا بكم.